amis. كنتلاقاو اليوم فيديو جديده. j'en perds les mots والله. vous pouvez pas savoir شحال توحشت نجلس قدام لا كاميرا هكا ونجلس نهضر معاكم و je me maquille, je m'apprête pour vous faire une vidéo هنايا sur la chaîne. Pour الناس اللي راهم متبعين sur Instagram واللي تبعوا شويه المغامرات ديالي. je suis actuellement au Canada, جيت لعند مهدي لمونريال et حلينا شين جديده اللي هي لا شين دو فلوغ. دونك اول حاجه هي هاد لا شين هادي ما غاديش نسمح فيها ماشي حيت بغيت ندير الفلوس درت لا شين دو فلوغ، لا علاقه مع هادشي. جو vous expliquer pourquoi هنايا. alors tout simplement انا ومهدي زازين علينا لي فلوغ. On adore vlogger. En plus je sais que نتوما كتحماقوا على لي فلوغ. vous adorez تشوفوا حياتنا، تشوفوا الكواليس ديال حياتنا، ترافقونا في نوت كوتيديان اي تو. et du coup انا je me suis dit باللي احسن حاجه تكون هي انني ولا انكم تبارطاجيو معايا حياتي هنايا في مونريال دو ا ا زد. لو ديبار ديالي من المغرب، لانستالاسيون، الدار خويا يلاه غنمبليوها، لادابتاسيون، فاش غادي نبدا الخدمه باسكو مخيوه له نبدا الخدمه، المهم كاع هادشي. اي ما كنتش باغا نديرو في هاد لاشين هادي برينسيبال tout simplement pourquoi parce que انا je reste avant tout une youtubeuse beauté et je n'ai pas envie de lâcher la beauté et laisser d'être le monde et me recentrer sur les vlogs. Anna, je suis pas une vlogueuse de base, je suis une youtubeuse beauté, je veux le rester. Dès que là je me suis dit نوهايله باش تاشير ما بقاش فيها التخربيق باش يبقى داكشي اورغانيزي. غنخلي هاد لاشين هادي اللي غيبقى فيها لو كونتوني اللي راكم مولفين معايا، لي توتو بوتي، لي روتين، لي هول، لي لوك بوك اكسيتيرا. اي غادي ندير اون نوفيل شين دو فلوغ انا ومهدي سيت فوسي باسكو حتى هو يلا انفي دو فلوغي و حتى هو يلا انفي ان فيت دو كومونسي هاد لافونتور هادي يوتيوب باش الاخرى نديرو فيها لي فلوغ. اي هادي تبقى ما شين اللي هي لا شين دو بوتي اي لا شين دو كونساي اي تو. نقدر مره ندير لكم دي بيتيت روسيت فاسيل في الكوزينه. بريف ما شين داكشي علاش انا جي ديسيدي دوفرير اون اوت شين دو فلوغ باش هادي تبقى سبيسياليزي والاخرى حتى هي سبيسياليزا اللي يزيد عليه لا بوتي اي لو لايف ستايل يجي هنا. اي بور الناس والدراري باغ اكزومبل اللي يزيد عليهم يشوفوا مي فيديو واللي سون با فورسيمون انتريسي باغ لا بوتي يمشيو لا شين الاخرى سي سرا بلوز انتريسون بور او. اي فوالا هذا هو علاش درنا ديك لاشين انا ومهدي. Et voilà, donc قلت pour reprendre les vidéos parce que ça fait quand même longtemps ما درت هكا une vidéo face cam. تعرفاش قبل ما نجي لهنايا راكم شفتوا كنت غبرت على يوتيوب باسكو مورالمون ما كنتش مزيانه، كان طالع لي الدم، كانوا تاكسو ماشي تاكسو مي تطلو ان فيت الوراق ديال كندا صافي فريمون كان طلع لي الدم. كنت اولا نجي في اكتوبر وفي الاخر اي سي تافيري كو غادي نجي حتى لديسمبر مي صدقت جيت في نوفمبر. بريف توت اون هيستوار. اي ما كانش عندي المورال لي فيلمي، ما كانش عندي المورال لي يدير دي توتو، ما كانش عندي المورال. انا راكم عرفتوني خاصني فريمون بور فير دي فيديو بحال هكا خاص المورال، خاص تكون ناشطه فرحانه سكو فولي. اي دوكو فوالا جيت دابا رجع بزاف واحد السؤال ديال نهيله كيفاش درتي جيتي لكندا، شنو هي لا بروسيدور. درنا فيديو على هادشي دونك ما غاديش ندير لكم اون فيديو سبيسيال على هادشي تو سامبلومون باسكو ما كاينش بزاف ما يتقال على هاد لو سوجي هذا. غادي نقول لكم هنايا شنو هي لا بروسيدور اللي درت وكيفاش درت جيت. الوغ بوغ الناس اللي عارفين مهدي انا وياه فاش تزوجنا هو جا ديريكتومون لهنايا. علاش؟ باسكو جاتو اون Bon, je disais, Mehdi j'ai eu une opportunité de travail هنايا, c'était une belle opportunité et جلسنا انا وياه. en fait c'était même سبب باش حنايا مشينا من فرنسا. donc فاش كنا في فرنسا جاتو ديك l'opportunité de travail et en fonction de ça on a décidé de se marier et en fonction de ça j'ai décidé انا باش ندخل المغرب et تخادو بزاف القرارات en fonction de ديك la décision. فاش جلسنا انا وياه on a شنو هما لي pour شنو هما لي contre et tout. On s'est dit que c'est une opportunité en or et ما خاصش الواحد يفلتها عليه à cause d'émotions, à cause de فرح, à cause de ça et de ça. Du coup خدينا القرار ومهدي قرر باش يجي لمونريال. du coup تزوجنا وهو ديك الساعه جا باسكو il avait ses papiers. et خاصكم تعرفوا مهدي ديجا قالها لكم sur Instagram. مهدي ما دارش une procédure اللي كيديروا المغاربه. علاش؟ باسكو مهدي il est français, il a une nationalité française et داكشي علاش لا بروسيدور ديالو مغايره. اي ما غاديش نقدر نقول لكم اكزاكتومون شنو دار باسكو لي فرونسي عندهم واحد لا بروسيدور تري فاسيل. كاينه اوسي واحد بروسيدور تاع القرعه كيتسجلوا في واحد لو سيت وكيبقاو كتخرج القرعه بحال داكشي تاع الحج ان بو. كتخرج القرعه اي الا تشديتي في ديك القرعه كيعطيوك ان بيرمي دو طرافاي وفات تجي بيه. دونك فوالا مهدي شد سون بيرمي دو طرافاي جا بدا الخدمه.
فاش بدا الخدمه دازو كلكو موا دفعت انايا. فاش دفعت انا نورمالمون لا بروسيدور اللي درت انايا سيتي طلبت ان بيرمي دو ترافاي اوفير pour rejoindre un conjoint français. دونك باش نسهل عليكم الامور باش انايا ما نغلطش في شي حاجه باسكو كل واحد ولو كا ديالو ما نقدرش نقول لكم انايا اون ديتاي شنو درت حيت كلشي تبعت انايا داكشي اللي في السيت. عندي ان سيت تاع لو غوفرنمون كنديان هو فين دفعت هما اللي قالوا لي من وراق خاص فيه كلشي ما دزتش من شي بيرو اللي دفع ليا وداك التخربيق دفعت كلشي راسي خلصت كلشي راسي جي تو في موا ميم لا بروسيدور دو ا زد ما احتاجيت لا البيرو لا الكونسيي لا الافوكا لا حتى حاجه. دخلت لو سيت تاع غوفرنمون كنديان en fait فاش كتبغيو en fait vous ouvrez un compte فاش vous ouvrez داك لو كونت كيعطيوكم بحال واحد لو كيسيونير كتعمروه على حساب فوتر سيتوياسيون واش مزوجين ولا لا الزوج ديالكم اش من ناسيوناليتي اشنو عنده بيرمي ترافاي بيرمي فيرمي اوفر ناناني نانانا وهما ديك الساعه كيقولوا لكم شنو هي لا بروسيدور اللي خاصكم تدفعوا ليها. فاش كيقولوا لكم فكتدفعوا لها ديريكتومون كاع اوراقكم كتصيفطوهم اون لين كتخلصوا اون لين كديروا كل. المهم انا بعدا درت كلشي اون لين تقدروا تمشيو تحطوا لي بابيي في البيرو في الرباط داكشي علاش كتكون لا ساعه غدا مازال الرباط حيت البيرو ديال كندا كاين في الرباط كاين واحد اخر اوسي في كازا ولكن الرباط انا الله لا منيدر كاين واحد الثلج غزال اليوم دوكو جو ديزي كاين اوسي ان بيرو في كازا ولكن انا الرباط سهله ليا ورباط عندي فيها العائله والرباط انا كنعرفها سهله كنقدر ندور فيها على خاطريتو. دونك داكشي كتكون لا ساعه غدا للرباط حيت اشاك فوا كيعيطوا ليا باش تحطي البصمات باش تاخدي التصويره باش تحطي الباسبور باش ديري لا فيزيت ميديكال. المهم كاع دوك لي زيتاب راهم عندكم فاش كتدفعوا لا دوموند سي تري فاسيل. يكذب عليكم الكذاب يقول لكم سي ديفيسيل اي تو. هي الحاجه الوحيده اللي ديفيسيل هي انهم كينشروكم بحال دابا انايا دفعت اكزاكتومون لا دوموند لو 2 جويي سي فري كنت عطلت ما دفعتش ديك الساعه فاش جامدي دفعت حتى لو 2 جويي اي نشروني من لو 2 جويي حتى لو 9 اكتوبر ولا ان تريك بحال هكا. عاد جاوبوني جويي اوت سبتمبر اكتوبر حتى اكتوبر عاد جاوبوني باش قالوا لي مهم قالوا لي جيبي شي حاجه شي تخربيقه. وديك الساعه فاش ملي جاوبوني في اكتوبر ديك الساعه بدا شويه كتحرك القضيه كل مره كيقولوا لي جيبي لنا هاد الورقه هادي جيبي لنا هادي اجي حطي هادي اجي هادي ومن بعد قالوا لي اجي دوزي لا فيزيت ميديكال. وجايو د لا شانس فاش دوزت لا فيزيت ميديكال 2 jours après عيطوا لي باش نجي نحط الباسبور اي فاش حطيت الباسبور 2 jours après شديت الفيزا ديالي. Donc voilà زعما c'était pas très difficile. هي اللي جاتنا صعيبه هي c'était long et داك لو سيلونس en fait كانوا كيخبروا عليك وفاش كتبغي تسول فين وصلت لا دوموند ديالك ما كاينش اللي غيقول لك شي حاجه. هادشي اللي c'était un peu pesant هادشي اللي c'était un peu difficile. ومهدي حتى هو كان صافي انايا فاش دوزت لا فيزيت ميديكال اون اكسيليري لي شوز خدينا دوكو دار حيت الدار ما كانش مهدي جالس فات الدار هادي فريمون دار جديده دخلنا ليها بجوجنا اونصومبل لو جور فاش وصلت انايا. دوكو صافي باش خدينا الدار باش مهدي بدا كيقاد تروك انا بديت كنقاد تروك وفاش عيطوا ليا باش نحط الباسبور لا فاش عيطوا لي باش ناخذ الباسبور ما قلتهاش لمهدي. هي فاش شفتو ديك لا سوربريز اللي درت لكم في لا فيديو اللي قبل. دونك عاوتاني ان اوتر تروك اللي انا ننصحكم ديروه هي انني انا قبل ما نجي فيكو عندي ديجا البيرمي في المغرب خديت ان بيرمي انترناسيونال. الوغ لو بيرمي انترناسيونال كتاخدوه في الكلوب دو تورينغ ولا نترك بحال هكا في الرباط كتبغوا غير بيرمي انترناسيونال ماروك يخرج لكم سور انترنيت فاش كتمشيو تحطوه كتجيو معكم كوبي تاع لا كارت ناسيونال كوبي تاع الباسبور وشي 500 درهم ولا 400 درهم كيخرج لكم في يومين ولا يقدر يعطيوه لكم لو جور ميم. هذاك جبتو معايا وكينفع باسكو الا كنتو غتاخدو طوموبيل هنايا بحال حنا عندنا اون فواتور الا كنتو غتاخدو طوموبيل الا كنتو غادي تسوقو ولا فريمون كايلير باسكو هنايا باش ديروا البيرمي في كندا ديجا دو ان سا كوت تري شير سكون فريمون تكونوا والين على بودجي صحيح اي سا برون دو طون سا برون على الاقل واحد 6 موا ابارامون على ما قالوا لي انا مازال ما دوزتوش ومازال ما مشيتش ناخذ دي انفورماسيون على هادشي ولكن كي تعطل دونك اللهم جيبوه معكم من المغرب سا برون ريان دو تو. و الا تحن سورتو خاصكم تاخذوا اون فواتور بحال حنايا هنا انا دوك لي كارتوغو سي دي طونيبيلات بحال داكشي تاع لي فواتور بلو في فرنسا وداكشي في نيس مثلا كتمشيو كتاخذها وكدور بها وبحال تولالو اي فوالا حنا مثلا كتنفعنا. دونك صافي هكا كيفاش جيت بور لا بروسيدور غنخليكم لو لين ديال لو سيت تحت من بعض الانفو
شفتو بلي اختي حتى هي جات واختي جات اتوديون دونك ملي قلت لكم داك النهار في انستغرام مي انايا ما الصراحه ما عندي حتى شي درايه على اختي شنو دارت. باغ كونطخ اللي نقدر نقول لكم هي انه اختي جات اترافير ان بيرو. اختي دفعات في البيرو غير هو elle pouvait très bien faire la procédure toute seule غير هي elle a préféré تدفع مع بيرو et جات مع ان بيرو et ça a pas pris de temps. اختي باش جات دفعات la procédure دفعات après 2 mois خرج لها البيرمي ديتود ديالها وجات. انا ça a pris du temps. le permis de travail ouvert بحالي كياخد على الاقل 3 شهور ونص و ça peut aller jusqu'à 6 mois 7 mois 8 mois ça dépend. عاوتاني كاينه une autre procédure اللي هي la procédure de parrainage. الا كان راجلك ولا مراتك كاينين هنايا في كندا وعندهم ديجا لا ريزيدونس كديروا une procédure de parrainage باش كتجي انت نيشان بالريزيدونس ديالك ماشي غير بان بيرمي دو ترافاي. ولكن عاوتاني هذيك ça prend beaucoup de temps. ça prend على الاقل 1 an et demi 2 ans. هادشي اللي انايا في راسي وهادشي اللي انايا عارفه مي كيكونوا ديما دي اكسبسيون اي فوالا هادشي اللي كاين. دونك نورمالمون راني جاوبت على الاسئله. نورمالمون راني j'ai un peu survolé le sujet. Pour l'appartement اللي خدينا bon comme je trouve c'est un 3,5 mais avec une pièce اللي داخله مع لو salon on va dire اللي هما كانوا دايرين en tant que salle à manger. mais انا راني فسرت لكم لا salle à manger هي درتها هنايا حدايا مع لو salon pour créer deux espaces pour نديرو salon كبير. ما كنتش باغا ندير اي salon marocain اي salon اي زعما كنابي وداكشي كنت باغا ندخلهم بجوج اي ديك لا بتيت بياس نديرها انايا ما بياس ماكياج. صراحه on a trouvé rapidement ولكن ça dépend des périodes. بحال حنا كان عندنا الزهر on a trouvé rapidement. Je sais que كاينين des gens جاو دابا ils ont pas trouvé, ils ont galéré à trouver le loyer. Voilà كتسولوني aussi نهيله واش ولفتي كي جاتك العيشه في كندا شنو اللي احسن واش كندا ولا فرنسا. الوغ صراحه ولفت. سي فري كو كاين حاجز واحد هو انه بعدا صراحه اون فادير جوج تاع الحواجز. كاين الحاجز الاول اللي هو لو كليما البرد والثلج والغيام كل نهار سي با ايفيدون. جو سوي اون بيرسون كي ايم لو سوليل. je suis casanière غادي نبقى في الدار ايتو لكن كنبغي شميجه في الدار. انا ما كنخرجش بزاف دونك صراحه سا مو ديرونج با ترو انه يكون البرد برا. مي فاش كنخرج صراحه سي ان بو بيزون مي يفو جوست اتر ايكيبي. هنايا كتشريو ان مونطو ديال موان 30 ولا موان 40 دوغري وصافي ما كيجيكمش البرد. غير هاد لي مونطو كيكونوا غاليين دونك كتحسبوا على الاقل هاد $500 في المونطو وكيمشيو حتى ل $1000 $1500 مي راه كتشريوهم وكيبقى لكم حياتكم كامله. الحاجه الثانيه هو انه هنايا بحال دابا نهضر على مونريال لا علاقه لها بنيس ولا لا علاقه لها باري ولا هنايا كلشي كبير وكاين الخوا بارتو زعما بحال كاين الخوا سي فاست سي و tellement c'est grand que بحال دابا انايا راه نورمالمون ساكنه حدا السونتر فيل ما بعيدش عليا بزاف en parlant de kilomètres. ولكن باش نمشي من داري للسونتر فيل عندي 40 minutes en voiture الا بغيت نمشي en métro يعني en transport en commun عندي ساعه باش نوصل للسونتر فيل. سي غران هنايا سي فاست كاين الخوا بزاف و تيسع الدنيا فريمون بزاف. ماشي بحال دابا فرنسا كان ترام تمشي بيه 2 دقائق كنمشي للسونتر فيل مثلا فهمتوا. مولفين حنا في المغرب فرنسا في اسبانيا لي فيل هكا لي كارتيي وداكشي مكتظين. هنا لي كارتيي بيناتهم كيلومترات وبيناتهم بزاف ديال الاتساع. سي زعما سي لو تروك لي جاني تبدل على داكشي الاخر. مي سينو ابار سا صراحه عجبني الحال لا فيريتي. جو مسوي ادابتي رابيدمون ما جانيش ان غران ديبيزمون. راكم عرفتوني ديجا عشت برا المغرب ما جانيش زعما هادشي مبدل بزاف. اون بليس دو سا هنا كاين بزاف العرب زعما كانوا كيقولوا لي لا ما كاينش بزاف. مي هنا اون فيت الشعوب متخلطه. كاين تلقى الهنود كتلقى العرب كتلقى لي فرونسي لي اسبانيول لي امريكان لي كيبيكوا لي كنديان. الشعوب متخلطه بزاف و واحد العيشه زوينه كلشي متعايش. كاين لي شينوا بزاف عرفتوا الشينويين بزاف فريمون بزاف مي كلشي هكا
كلشي متعايش مع بعضو، كلشي كيبغي الاخر، كلشي كيتعاون، كاين فريمون واحد لومبيونس زوينه. فرنسا سيتي با سا، فرنسا كيشوفوك الفرنساوي نتايا مغربي ولا كيدير فيك بحال هكا وتيزيد. مي هنا نو، هنا فاش كيعرفوك سورتو بلي راك يلاه جيتي نوفيل اريفون وداكشي، الناس تيعاونوك، تيوريوك، تيمشيو معاك، يهضروا معاك، فهمتي؟ و فريمون واحد لومبيونس هنا في هاد البلاد هادي فريمون زوينه. يقدر يتبدل الراي ديالي، انا مازال ما دخلتش فريمون مع الناس باسكو مازال ما بديتش الخدمه، واش غادي نبدا الخدمه ديك الساعه. يقدر يتبدل الراي ديالي، مي داك شويه اللي شفت بور لانسان راه عجبني الحال الصراحه. بزاف ديال الناس قالوا له هايله انت باينه فيك عزيز عليك الخروج وداكشي، كندا ماليش تعجبك باسكو البرد وفي الشتا كامله كتبقى ساده عليك في دارك. اشو انا راه كنحماق على الدار، غيسولو مادي غيقول لكم انا جو نو سور با بوكو اي باش عارفاش بونس كنبان هكاك مي با دو تو. سي فري عزيز عليا الضحك والنشاط والشطيح والرتيح وداكشي، ولكن عزيز عليا الدار، نبقى في الدار. ماما كل ساعه، حيت ماما كاينه مع اختي دابا مع جات انستاليها ايتو وغادي ترجع بيان سور للمغرب. مي ماما كتعيط ليا كل نهار كتقول لي ايه واش غديري اليوم؟ كنقول لها نقص غير في الدار، كتقول لي وخرجي شي شويه تساري شوفي الناس واش عباد الله غتبقاي غير في الدار. مي انا جو سي تري كازانيير، كنبغي نبقى في الدار وكنبغي ندير ان بتي فيلم ونجلس ترونكيل ونجلس ندير المونتاج ونقرا فو كومونتير ونهضر معكم في انستغرام. اي ما كنبغيش نخرج بزاف لا فيغيتي، كنخرج الا كان عندي حاجه ما يتقدر. وفراسكم صافي 2 سيمين وانا هنا في مونريال، مازال ما مشيتش للسونتر فيل. في كل فيديو كنقولها في لي فلوغ، كنقول اليوم غنمشي للسونتر فيل وما عمري تنمشي، مي اليوم غادي نمشي سي سيغ باسكو عندي رونديفو تاع الدفار، باش بونس باش غادي ندور، غنمشي نصايب دفاري وغنرجع للدار. Donc voilà, quand tu dis à la vidéo, je voulais chit-chatter un peu معكم et aussi vous dire que je vous aime beaucoup et merci beaucoup pour votre soutien, pour votre présence, pour tout en fait. شكرا بزاف حيت نتوما مساندينا. لا شين دو فلوغ راها غدا comme ça كيعجبوكم vos vlogs. je vous jure الا je reçois des messages من ناس ما كنتش كاع كنهضر معاهم، دو جون كي نورمالمون ne m'aimaient pas et ne m'appréciaient pas، كانت عندهم فكره غلطه عليا. et je reçois des messages وحق الله الا je vous jure ما وحده ما جوج ما ثلاثه، سي دي في اللي ما كانش عندهم معايا اللي كيصيفطوا لي ميساج كيقولوا لي نهيله on a vu tes vlogs, bravo, tu fais du bon travail, on aime beaucoup, bravo. Et after vous pouvez pas imaginer شحال ça m'a fait plaisir et شحال c'est une fierté. والله je m'attendais pas à ça, je m'attendais pas à ce que حيتاش écoutez انا ومهدي on est un couple un peu atypique في الحياة الحقيقية, tout le monde pourra le dire, et on a voulu vraiment transmettre داكشي à travers la caméra et c'est pas facile حيتاش باش تكون vraiment على طبيعتك à 100% devant la caméra ما سهلاش. انا دابا ça fait 2 ans que je fais ça ولفت جو سوي كوم جو سوي في الحقيقه. هنايا في لي فيديو ما كنتصناش بتاتا، كنحط لا كاميرا بحال كنهضر معكم اون ستوري ولا بحال كنهضر افيك دي زامي دايره ان لايف ولا كوا كو سوا. مهدي سي با لا ميم شوز. مهدي يلاه كيبدا يلاه il est pas très très à l'aise et tout, et كنحاول انايا نردو بلوز اليز اي باش يخرج فريمون ديك لا فري بيرسون ديال مهدي، داك لو فري مهدي في لي فلوغ، داك لو مهدي مارون اللي كيضحك اللي فوالا اللي حمق شي شويه اي تو. الحمد لله انا réussi à faire ça et c'est un big travail والله c'est vraiment un grand travail et الحمد لله داكشي اللي حنايا on a voulu vous transmettre وصل et دخلنا لقلوبكم et c'est top والله. ça me fait énormément plaisir. يعجبكم الحال اي تقربتوا ليا اكثر. اي بزاف قالوا لي نهيله لا علاقه مع لاشين برينسيبال، نهيله هنا في الفلوغ كنكتشفوها اون اوت بيرسون اي فوالا. كان هذا هو لو بوت اصلا من ديك لاشين، هي انكم تعرفوا لي فري مهدي اي نهيله في الحقيقه. تشوفوا هنايا لو كوتي غلامور، لو كوتي يوتيوبوز بوتي، لو كوتي فوالا كي فون ان بو دو ريف، اي تشوفوا لا فري رياليتي سور لي فلوغ. ما كنصنعوش عليكم. تما جو سوي كازيمون tout le temps à 100% du temps démaquillée avec mes cicatrices اللي كيبانو، avec ma peau terne, avec tout ce que vous voulez, avec شعري طالع الفوق، avec mon pyjama. كنوريكم لا فري في باسكو مالوغوزمون سور لي ريزو سوسيو ولا فريمون واحد لو فيلتر، ولينا عايشين في واحد اوفيت ماشي ولاو هما عايشين في واحد لو مونسونج، ولاو الناس كيتباهاو بلي لا في اي هذا بلي انايا اي ووك اب لايك ديس، بلي جي دي ساك دو لوكس، بلي كل نهار كنخرج ان ساك دو لوكس و اون بير دو طالون دو لوكس، اي اون ني با فورسيمون اوبليجي دو مونطري سا.
Et voilà, donc c'est une petite télé-réalité notre chaîne de vlog. Et Naya, j'ai hâte de reprendre les vidéos. Et dit le calendrier de les vidéos. J'ai hâte de les filmer. Ou je vais commencer, je pense, dès aujourd'hui. Parce que lui, je vais filmer comme une routine capillaire. Donc voilà, j'espère que la vidéo تكون عجبتكم كونوا بابوتينا. Je pense pas que je vais monter غنختاروا غنحطها comme ça باش تكون le plus la plus transparente possible et la plus honnête possible. خرجت شويه طويله mais bon انا كنت باغا ندير فيديو de 5 minutes mais là déjà دابا وصلت ل 16 minutes. Donc voilà, j'espère la vidéo تكون عجبتكم تكونوا دوزو لقيتها زوينه معايا. Le pull que je porte غادي تسولوني sûrement عليه خديتو من la page French Touch sur Instagram. Donc voilà, il est bouffant, fait des petites paillettes vraiment très automnales ديال لقيتها. Bon, on est un peu l'hiver, mais c'est pas grave, très noélique en tout cas. Et voilà, je vous fais des énormes bisous. شكرا بزاف على الدعم ديالكم, شكرا بزاف على les likes ديالكم, على les abonnements ديالكم, على les partages. Je vous aime fort. Et on se retrouve rapidement. Bisous, bye.